أسعد الله جميع أوقاتكم أعزائي المشاهدين. اليوم جاي أصور وأنا لابس قمصلة. أنا قاعد بالغرفة لكن الجو بارد وبالخارج قاسي قاسي. مع العلم أنا في هولندا لكن الجو في بين بيلاروسيا وبين بولندا الجو درجات حرارة تصل إلى تحت سالبة، وأطفال وعوائل ونساء وأمور كارثية تحدث على الحدود. خلينا نشوف هذا الفيديو آخر التطورات اللي صارت وبعدين راح نتحدث. هذا الفيديو اليوم مواجهات بين اللاجئين بالحجارة ومواجهات بالماء والكثير من الأمور اللي حدثت، لكن خلينا نشوف شنو اللي وصل الأمور لهذا الشيء، وهل بالفعل ألمانيا وميركل والاتحاد الأوروبي بصورة عامة يريد ذول اللاجئين وراح يستقبلهم أم لا. اللي حدث احنا متحدثين به سابقا بالقناة في فيديو، لكن ماكو مشكلة انه نعيد انه حدث اكو مشكلة بين بيلاروسيا والاتحاد الاوروبي. بيلاروسيا استخدمت اللاجئين كورقة للضغط على الاتحاد الاوروبي، وجابتهم اخر ما عملته بيهم انه جمعتهم في مظاهرة وحشدتهم واطلقتهم على الحدود. بقوا يومين وثلاثة على الحدود، اوضاع مزرية، لا هم يعيدوهم ولا بولندا تسمح لهم، لأن بالمقابل بولندا أيضا حشدت قوات لردع هؤلاء لأن اعتبرتهم أشخاص يدخلون عليها عنوة وذول السلاح الحرب اللي بينها وبين بيلاروسيا. فعاشوا بالعراء. تصور، خلي أشوفكم مقاطع عن معيشتهم. يعني تصور هم على حطب إيقاد النار كانت تصير صراعات الأكل، وضعية مزرية أطفال بيناتهم وقعوا بالفخ اللي حذرنا من عنده سابقا. البارحة قالت لهم أخذتهم لأنهم بعد سلاحها هذا ودتقتادهم، ومع الأسف الناس سذج أغلبهم اللي يشاركون بهذه العملية، فأخذتهم قالت لهم خلينا ننقلكم على معبر. مشتهم مسافة كبيرة وأخذتهم جابتهم قدام معبر حدودي، بوابات حدودية بين بيلاروسيا وبولندا. بالمقابل أيضا بولندا حشدت وجمعت قواتها. قضوا ليلة قاسية جدا. Poland not help. Poland not help. Go to Belarus. انه هناك هم قدروا يرتبون امورهم ونار، واكو اشخاص بنوا لهم مثلا خيمه او شيء او هذه، لكن هاي الليله اللي قضوها كانت صعبه جدا لانه بالعراء ودرجات حراره تحت الصفر. فاقوا الصبح ما تحملوا الوضعيه زين، لا ذول يعيدوهم ولا ذول يستقبلوهم، وقعوا في شرك كبير. صارت مواجهات بيناتهم لأنه يريدون يحلون أزمتهم. صارت مواجهاتهم بيناتهم وبين الشرطة أو حرس الحدود البولندي. حرس الحدود البولندي ما يريدهم يدخلون وهم يريدون يدخلون، فصارت مواجهات وصار مي اتوقع مي يرشون عليهم وهم أصلا ملابس ما عندهم وبهذا البرد زين. وهذا وضعهم. الوضع كارثي على الحدود اخوان، الوضع جدا سيء جدا سيء. وانا استغرب لحد الان اكو ناس تفكر تخوض هذا الطريق. يا اخوان هذا الموضوع انسوا رجاء. اذا خايف على حياتك وحياة عائلتك وحياة اطفالك انسى. تعال في اي وسيلة ثانية. تعال بوسيلة رسمية، روح استخرج فيزا، تعال للدراسة، تعال للعمل، تعال بغير طريق. إذا أنت حاب التهريب وتريد تتهرب تعال بغير طريق، لكن هذا نصيحة إلك لا تجي. طيب أوروبا ليش ما تنقذهم وتجيبهم؟ أوروبا تريدهم، ألمانيا تريد 400,000 مهاجر. ميركل بالسابق جابتهم. هذا اللي سوته ميركل بال2015 راح أقول لك، وهذا الفيديو باقي، مستحيل يصير. مال يطلبون اللاجئين ويجيبوهم. بالعكس هسه تأجيج للرأي العام على اللاجئين. الرأي العام الأوروبي المواطنين الاعتيادين إذا تدخل على تعليقاتهم هسه تشوف بيها كمية من العنصرية. ليش؟ أكو جانب لأنه أعداد اللاجئين صارت هواية، ومع الأسف
اللاجئين أثبتوا فشل. يعني آخر حادث صار ببريطانيا تفجير قبل يومين، اللي فجر هو لاجئ جاي. قبلها كم يوم في ألمانيا شخص أيضا طعن أشخاص بالقطار، حالات نصب، واكتشفوا أيضا أعداد كبيرة جدا من اللاجئين بعد ما يأخذ الإقامة يرجع البلد. والدنمارك قامت تسحب إقامات، وهولندا في طريقها لسحب إقامات هؤلاء الأشخاص اللي يعودون البلد. هم سحبت هي بالسابق من جنسية ثانية، لكن أكو جنسية بالتحديد هسه يدرسون ملفاتهم. أيضا راح نسوي حلقة عن هذا الموضوع. فالرأي العام الأوروبي بصورة عامة ضد اللاجئين وضد قدوم اللاجئين. وبعدين هذا الموضوع هي حرب إخواننا. إذا قدمت أوروبا والاتحاد الأوروبي تنازلات، يعني خسرت الحرب أو خسرت هذا النزاع وانتصرت بيلاروسيا بما تريد. فلذلك ممكن تعقد صفقات من تحت الطاولة، لكن مو لجلبهم. ممكن يجدوا لهم طريق بعد أشهر من العناء والناس راح تفقد حياتها بهذا الطريق. ممكن يجدون حل، لكن ما يجيبوهم ويفتحون هذا الطريق من سابع المستحيلات أوروبا تعمل هذا الشيء. يلقوا لهم حال، يرجعوهم لبلدهم، ينطوهم فلوس، مستعدين يصرفون. هسه اكو بالكواليس اتفاق مع حكومة كردستان على إعادة الأكراد، وبالفعل من ليتوانيا تم إعادة عدد من الأشخاص اللي هم من الأكراد. وهذا الشيء يعني غريب. هو احنا راح نعمل حلقة مع شخص أعادوه قسرا من ليتوانيا بالخفاء. اكو اتفاقيات تصير، لكن كدخول ويفتحون هذا الطريق انسوه. فنصيحتي لكم ورجاء رجاء رجاء، حتى اللي يريد يزعل مني ويسبني بالتعليقات ويقول ما تريد الخير، هم أنا أحكي هاي الحكاية، لأن هاي الحكاية هي الحقيقة. أصدمك بيها، لكن هاي الحقيقة. لا تجون على هذا الطريق. أترجاكم خافوا على عوائلكم، محاسبين أنتم على أطفالكم اللي تجيبوهم، محاسبين حتى على حياتكم اللي الله منحلكم إياها وأنتم تفرطون بيها. هذه حرب. لا تزج نفسك في شيء أنت لا ناقة لك ولا جمل فيه. أنت خارج هذا الموضوع، تريد تجي شوف لك طريق ثاني، تريد تجي تعال بطريقة رسمية، تريد تجي إياك. وهذا الطريق الموت. البعض يسميها هاي القافلة قافلة الأمل، لكن هي مع الأسف هي قافلة الموت. نصيحتي لكم أخواني، ولأنه أحبكم، ديروا بالكم من هذا الطريق وابتعدوا عن هذا الطريق.